الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. وجاء إخوة يوسف فدخلوا عليه فعرفهم وهم له منكرون. ولما جهزهم بجهازهم قال ائتوني بأخ لكم من أبيكم ألا ترون أني أوفي الكيل وأنا من الموزنين فإن لم تأتوني به فلا كيل لكم عندي ولا تقربون. قالوا سنراود عنه أباه وإنا لفاعلون. وقال لفتيانه اجعلوا بضاعتهم في رحالهم لعلهم يعرفونها إذا انقلبوا إلى أهلهم لعلهم يرجعون. ولما رجعوا إلى أبيهم قالوا يا أبانا منع منا الكيل فأرسل معنا أخانا نكتل وإنا له لحافظون. قال هل آمنكم عليه إلا كما أمنتكم على أخيه من قبل فالله خير حافظا وهو أرحم الراحمين. ولما فتحوا متاعهم وجدوا بضاعتهم ردت إليهم قالوا يا أبانا ما تبغي هذه بضاعتنا ردت إلينا ونبيع أهلنا ونحفظ أخانا ونزداد كيل بعير ذلك كيل يسير. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. قال لن أرسله معكم حتى تؤتوني موثقا من الله لتأتونني به إلا أن يحاط بكم. فلما آتوا موثقا قال الله على ما نقول وكيل. وقال يا بني لا تدخلوا من باب واحد وادخلوا من أبواب متفرقة ولا أغني عنكم من الله من شيء إن الحكم إلا لله عليه توكلت وعليه فليتوكل المتوكلون. ولما دخلوا من حيث أمرهم أبوهم ما كان يغني عنهم من الله من شيء إلا حاجة في نفس يعقوب قضاها وإنه لذو علم لما علمه ولكن أكثر الناس لا يعلمون. ولما دخلوا على يوسف آوى إليه أخاه قال إني أنا أخوك قال إن تكون فلا تبتئس بما كانوا يعملون. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر.
السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. فلما جهزهم بجهازهم جعل السقاية في حجرهم ثم أذن مؤذن أيتها العير إنكم لسارقون. قالوا وأقبلوا عليهم ماذا تفعلون. قالوا نحمل صاعقين ولمن جاء به حمل بعير وأنا به زعيم. قالوا تالله لقد علمتم ما جئنا لنفسد الأرض وما كنا سارقين. قالوا فما جزاؤه إن كنتم كاذبين. قالوا جزاؤه من وجد في رحله فهو جزاؤه كذلك نجزي الظالمين. فبدأ بأوعيتهم قبل وعاء أخيه ثم استخرجها من وعاء أخيه كذلك كدنا ليوسف ما كان ليأخذ أخاه في دين الملك إلا أن يشاء الله نرفع درجات من نشاء وفوق كل ذي علم عليم. قالوا إن يسرق فسرق أخ له من قبل فأسرها يوسف في نفسه ولم يبدها لهم. قال أنتم شر مكانا والله أعلم بما تصفون. قالوا يا أيها العزيز إن له أبا شيخا كبيرا فخذ أحدنا مكانه إنا نراك من المحسنين. قال معاذ الله أن نأخذ إلا من وجدنا متاعنا عنده إنا إذا لظالمون. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. فلما استيئسوا خلصوا نجيا قال نبيهم ألم تعلموا أن أباكم قد أخذ عليكم موثقا من الله ومن قبل ما فرطتم في يوسف فلن أبرح الأرض حتى يأذن لي أبي أو يحكم الله لي وهو خير الحاكمين. ارجعوا إلى أبيكم فقولوا يا أبانا إننا نراك وما شهدنا إلا بما علمنا وما كنا بكل حاكمين واسألوا التي كنا فيها والعير التي أخذنا فيها وإنا لصادقون. قال بل سولت لكم أنفسكم أمرا فصبر جميل عسى الله أن يهديني بهم جميعا إنه هو العليم الحكيم. وتولى عنهم وقال يا أسفا على يوسف وابيضت عيناه من الحزن فهو كظيم. قالوا تالله تفتأ تذكر يوسف حتى تكون حرما أو تكون من الهالكين. قال إنما أشكو بثي وحزني إلى الله وأعلم من الله ما لا تعلمون. يا بني اذهبوا وتحسسوا من يوسف وأخيه ولا تيأسوا من روح الله إنه لا ييأس من روح الله إلا القوم الكافرون.
السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. فلما دخلوا عليه قالوا يا أيها العزيز مسنا وأهلنا وجئنا من بعد فتصدق علينا إن الله يجزي المتصدقين. قال فعلتم ما فعلتم بيوسف وأخيه إذ أنتم جاهلون. قالوا أئنك لأنت يوسف قال أنا يوسف وهذا أخي قد من الله علينا إنه من يتق ويصبر فإن الله لا يضيع أجر المحسنين. قالوا تالله لقد آثرك الله علينا وإن كنا لخاطئين. قال لا تثريب عليكم اليوم يغفر الله لكم وهو الرحمن الرحيم. اذهبوا بمثله فألقوه على وجه أبيه يأتي بصيرا وأتوا به أهله أجمعين. فلما فصل أبوهم إني لأجد ريح يوسف لولا تنكرون. قالوا تالله إنك لفي ضلالك القديم. فلما أن جاء ألقاه على وجهه ابتدأ بصيرا قال فقلت إني أعلم بالله ما لا تعلمون. قالوا يا أبانا استغفر لنا ذنوبنا إنا كنا خاطئين. قال سوف أستغفر لكم ربي إنه هو الغفور الرحيم. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. صراط مستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. فلما دخلوا على يوسف آوى إليه أبويه قال ادخلوا مصر إن شاء الله آمنين. ورفع أبويه على العرش وخروا له سجدا وقال يا بني هذا أبي وإياي فرعون وعلى ربي وقد أحسن بي إذ أخرجني من السجن وجاء بكم من البر من بعد أن كسر الشيطان بيني وبين إخوتي إنه يرزق لما يشاء إنه هو العليم الحكيم. وإذ آتينني من الملك وعلمتني من تأويل الأحاديث فاطر السماوات والأرض أنت ولي في الدنيا والآخرة توفني مسلما وألحقني بالصالحين. ذلك أمر لا يوحي بروحه إلي وما كنت عليهم إذ يجمعون أمرهم ينفقون وما أكثر الناس ولو حرصت به وما تسألهم عليه من أجر إن هو إلا ذكر
عليكم ورحمة الله. السلام عليكم. الحمد لله رب العالمين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. والأرض يمرون عليها وهم عنها معرضون. وما يؤمن أكثرهم بالله إلا هم مشركون. من عذاب الله أو تأتيهم الساعة ولا يشعرون. قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين. وما أرسلنا من قبلك إلا رجالا نوحي إليهم من أهل القرى وللآخرة خير للذين اتقوا أفلا تعقلون. جاءهم نصرنا فلقي من شاء المجرمين. لقد كان في قصصهم عبرة لأولي الألباب ما كان حديثا يفترى ولتصديق الذي بين يديه وتفصيل كل شيء وهدى ورحمة لقوم يؤمنون. الله أكبر. ربي من حمده. الله أكبر. الله أكبر. المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. من ربك الحق ولكن أكثر الناس لا يؤمنون. الله الذي سخر الشمس والقمر وسخر الشمس والقمر كل يجري لأجل مسمى بلقاء ربكم توقنون. وهو الذي مد الأرض وجعل فيها رواسي وأنهارا ولكل ثمرات زوجين اثنين يغشي الليل النهار
عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ويستعجلونك بالسيئة قبل الحسنة وقد خلت من قبلهم المثلات وإن ربك لهو أقرب للذين لشديد العقاب. يقول الذين كفروا لا ولكل قوم هاد الله يعلم ما تحمل كل أنثى وما يضحك وما تزداد وكل شيء عنده بمقدار عالم الغيب والشهادة الكبير المتعال سواء وما جهر به وما واستغفر بالله واستعن بالله من أمر الله إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم وإذا أرادوا فلا مرد له وما لهم من دونه من وال هو الذي يريكم البر والبحر وينشر السحاب الثقال ويسبح الرعد بحمده والملائكة ويرسل الصواعق والنجم من يشاء فيصيب بها من وهم يجهرون بالله وهو شديد العذاب. سمع الله لمن حمده الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. له دعوة الحق والذين يدعون به لا يستجيبون لهم بشيء إلا كباسط كفيه
ظلالهم بالغدو والآصال قل هل يستوي الأعمى والبصير أم هل تستوي إلى تشاء عليهم قل خالق كل شيء واحد أنزل من السماء ماء بقدر فأسكناه في الأرض أنزل من أنزل من السماء ماء فأسكناه في مما يوقدون عليه في النار ابتغاء حلية أو تنزل زبد جفاء وأما ينفع الناس فيمكث الذين استجابوا لربهم الحسنى والذين لم يستجيبوا له أن لهم حساب جهنم أكبر الله أكبر أكبر السلام عليكم ورحمة الله الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين ما أنزل إليك من ربك الحق كما هو أعمى إنما يتذكر الألباب الذين يؤمنون بآيات الله ويرمون بالميثاق والذين يصلون ما أمر
الذين آمنوا وعملوا الصالحات طوبى لهم وحسن مآب كذلك وأرسلنا فيهم من قبلك من قومها أمم يتلو عليهم الذي أوحينا إليك لتتلو عليهم الذي أوحينا إليك وهم يكفرون بالرحمن والله لا إله إلا هو عليه توكلت وإليه متاب سمع الله لمن حمده الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين لو أن قرآنا سيرت به الجبال وقطعت عليه جميعا أفليس الذين آمنوا أن لو يشاء الله جميعا ولا يزال الذين تصيبهم بما صنعوا قريبا أو تحل قريبا أو تحل قريبا من ذلك حتى يأتي وعد الله إن الله لا يخلف الميعاد ولقد استهزئ برسل من قبلك فأمليت للذين كفروا ثم أخذتهم فكيف كان عقاب أفمن هو قائم على كل نفس بما كسبت جعلوا لله شركاء قل سموهم أنبئوا له بما لا يعلم في الأرض أم بظاهر من قول بل زين للذين كفروا وهم السبيل لهم عذاب في الحياة الدنيا وعذاب الآخرة أشق وما لهم من الله أكبر الله أكبر الله أكبر أكبر
لعلهم يتقون أو يحدث لهم ذكرا ولقد أرسلنا رسلا من قبلك وذرية وما كان لرسول أن يأتي بآية إلا بإذن الله ويثبت عنده أم الكتاب وإما نرينك بعض الذي نعدهم فعلينا أو نوفينك فإنما عليك أن تقضى فيها والله يحكم لا معقب لحكمه والله يحكم لا معقب لحكمه الذين كفروا لست مرسلا قل بالله شهيدا بيني وبينكم شهيدا بيني وبينكم عنده أم الكتاب الله أكبر سمع الله لمن حمده الله الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين وكذلك أنزلناه حكما عربيا ما كان من الله من ولي ولا واق الإسلام إلى النور بإذن ربهم إلى صراط عزيز حميد الله الذي له ما في السماوات وفي الأرض وويل للكافرين من عذاب شديد الذين يستحقون ويصدون عن سبيل الله ويبغونها عوجا أولئك ليبين لهم إلا بلسان قومه ليبين لهم ويهدي من يشاء وهو العزيز الحكيم ولقد أرسلنا أن أخرج قومك من الظلمات إلى النور وذكرهم بأيام الله الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر السلام عليكم ورحمة الله السلام الحمد لله رب العالمين نستعين اهدنا الصراط
إياك نعبد وإياك نستعين غير المغضوب عليهم ولا الضالين عزيز الحمد لله إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط